يلا بينا كده، تعالى كده يا باشا، تعالى كده يا باشا. بص كده الباب، بديل الشغل المصفح يا باشا. ايه ده يا باشا؟ معرض ابن المعلم. بص كده، اسمع لي كده، تكه الباب دي كده وبتقفل كده. سامع دي كده. تعالى بص، هات الوش كده. التفاصيل دي جايه في الشغل يا ابو احمد، في الكاميرا عندك. الله ينور عليك يا باشا. زي ما انت شايف كده، بص الشغل ده بتاع معرض ابن المعلم. عايزك تجيب لي باب الاوضه اللي هناك دهوت. استناني برضو عشان اسمعك التكه بتاعته برضو. بص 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 بص. سامع ديت بتقول ان الباب مظبوط 100%. بص كده يا باشا، بص ابن المعلم عامل لك ايه هنا. شايف الكلام ده؟ الشغل ده جاي معاك، جاي كل دي جايه، التفاصيل دي جايه معاك يا باشا. تعالى باب الشقه تاني كمان مره كده. يلا بينا. بص كده معرض ابن المعلم بيعمل ايه؟ سامع حبيبي يا عم رمزي حبيبي؟ سامع كده التكه بتاعت الباب دي؟ سامع؟ بص الباب ده يا باشا، الباب ده اهو. شاير علينا ولا ايه؟ بص الباب ده اهو بديل المصفح. الباب ده ان شاء الله هيتشطب دوكم شفاف. عايز اقول لكم هنوريه لكم برضه في التشطيب. احنا منزلين شغل كتير قبل كده ان شاء الله باذن الله. منزلين شغل كتير في القناه، قناتي على اليوتيوب ورشه نجاره جمال عبد الله. ما تنسونوش يا حبايبي. يلا سلام. ايوه يا باشا.